قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم: أصحابي كالنجوم بأيهم اقتديتم اهتديتم. سنة ألقى بها ربي إذا أحياني. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله، وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. وبعد، أحبائي أعزائي مشاهدي قناة مدني، أهلا ومرحبا بكم في سلسلتنا المتواصلة معكم، سلسلة نجوم الهدى، التي نتحدث فيها عن صحابة الحبيب المصطفى صلوات ربي وسلامه عليه. مع صحابي جديد نتكلم عن سيرته، ننهل من سيرته العطرة مفاهيم ودروس نسير بها على خطاهم في إيمانهم وتصديقهم وخدمتهم لدين الله سبحانه وتعالى. هذا الصحابي الجليل حدث عنه الحبيب صلى الله عليه وسلم فقال: ما أقلت الغبراء ولا أظلت الخضراء من رجل أصدق من هذا الرجل. وأراد به هذا الصحابي الجليل. من هو؟ إنه سيدنا جندب ابن جنادة رضي الله عنه وأرضاه. نعم إخوتي، هذا الصحابي ليس مشهور عندنا اسمه، لكن كنيته مشهورة أكثر. إنه سيدنا أبو ذر الغفاري رضي الله عنه وأرضاه. نعم، إنه سيدنا أبو ذر من قبيلة غفار التي كانت تعيش قرب مكة في وادي ودان الذي يصل مكة بما بعدها. هناك كانت تنزل هذه القبيلة. كانت هذه القبيلة قبيلة غفار تعيش على النذر اليسير الذي تبذله لها القوافل التي تسعى بتجارة قريش ذاهبة إلى بلاد الشام أو آيبة منها. هذه كانت مقدمة عن هذه القبيلة، لكننا في حديثنا عنها سنتحدث عن قصة سيدنا أبي ذر الغفاري. قبل هذا نذكر بالصلاة على الحبيب صلى الله عليه وسلم وفضلها، حيث إن الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم قال: من صلى علي صلاة صلى الله عليه بها 10. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الصحابي الجليل أبو ذر الغفاري جندب ابن جنادة رضي الله عنه وأرضاه كان يمتاز في قبيلته على أقرانه بجرأة القلب ورجاحة العقل وبعد النظر. كان يعيش في ضيق شديد. لماذا؟ لأنه كان يرى قومه يعبدون الأوثان التي يصنعونها بأيديهم من دون الله سبحانه وتعالى. كان ينكر عليهم كما ينكر على عامة العرب هذا الدين الفاسد، ألا وهو عبادة الأصنام والأوثان. وكان يسفه هذا المعتقد الذي كانوا عليه، ويتطلع من قلبه إلى أن يظهر نبي جديد يملأ على الناس عقولهم وأفئدتهم ويخرجهم من الظلمات إلى النور. لكن الله سبحانه وتعالى أراد سبحانه أن يكون زمن الحبيب صلى الله عليه وسلم موافقا لما أراد سيدنا أبو ذر الغفاري رضي الله عنه. فتحققت هذه الأمنية للصحابي الجليل سيدنا أبي ذر الغفاري. تناهت إليه الأخبار، وصلت إليه أن النبي صلى الله عليه وسلم قد بعث في مكة، وأنه ظهر نبي جديد يدعو إلى توحيد الله سبحانه وتعالى. فكانت ردة فعله مباشرة
أن التفت لأخيه، وكان له أخ يسمى أنيس، فقال له: انطلق إلى مكة وقف لي على أخبار هذا الرجل الذي يزعم أنه نبي وأنه يأتيه وحي من السماء، واسمع شيئا من قوله واحمله إليه. كانت هذه توجيهاته لأخيه. فذهب أخوه مباشرة وانطلق إلى مكة، والتقى مع الرسول صلى الله عليه وسلم، وسمع منه كلام الله سبحانه، ثم عاد إلى البادية فتلقاه سيدنا أبو ذر الغفاري في لهفة شديدة، ويسأله بعد ذلك عن أخبار هذا النبي: أخبرني ماذا حصل معك، ماذا رأيت من شأن هذا الرجل؟ فقال له أنيس أخوه: لقد رأيت والله رجلا يدعو إلى مكارم الأخلاق ويقول كلاما ما هو بالشعر. صفاء السريرة تدل على فهم للمعنى الذي جاء به الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم. لن يعي كلام الله جل في علاه ويدرك مراميه وحقيقته وصدقه إلا من كان قلبه صاف نظيف. فهذا أخوه قال: والله ما رأيت إلا رجلا يدعو إلى مكارم الأخلاق ويقول كلاما ما هو بالشعر. العرب تعرف الشعر وتعرف مدى حدوده في البلاغة، لكن كلام الله سبحانه وتعالى فاق كل هذا. فقال أبو ذر الغفاري رضي الله عنه لأخيه: وماذا يقول الناس فيه عن النبي عليه الصلاة والسلام؟ فقال: يقولون إنه ساحر وكاهن وشاعر. فنظر سيدنا أبو ذر رضي الله عنه وأرضاه قال: والله ما شفيت لي غليلا ولا قضيت لي حاجة، فهل أنت كاف عيالي حتى أنطلق فأنظر في أمره؟ هل تستطيع أن تنظر في أهلي وأحوالهم وماذا يحتاجون وأنطلق أنا بنفسي إلى مكة لأرى أمر هذا النبي الجديد؟ فقال: نعم، ولكن احذر، كن حذرا من أهل مكة لأنهم يكيدون بمن يتبعه، أو كما قال. فقال: لا بأس. قام سيدنا أبو ذر رضي الله عنه وتزود لنفسه وحمل معه قربة ماء صغيرة واتجه إلى مكة يريد لقاء النبي صلى الله عليه وسلم والوقوف على خبره ويستفسر منه عن دينه. وصل أبو ذر رضي الله عنه وأرضاه مكة، لكنه ظل متوجسا من أهلها بعد أن علم وتناهت إليه الأخبار أن قريشا غاضبة لأجل آلهتها وأصنامها، وإنها تكيد بكل من اتبع محمدا صلى الله عليه وسلم. لذا احتار في أمره، كيف سيستفسر عن هذا النبي ولا يستطيع أن يسأل أحد؟ فخاف أن يسأل أحدا من الناس فيكون هذا الرجل الذي يسأله من أعداء النبي عليه الصلاة والسلام فيلحق بسيدنا أبي ذر الأذى. فماذا فعل؟ قام رضي الله عنه وأرضاه يبحث، فلما أقبل الليل دون أن يسمع من أحد خبر دخل إلى المسجد، أي المسجد الحرام. فمر به سيدنا علي بن أبي طالب رضي الله عنه وأرضاه، وكان صغير السن سيدنا علي. فلما رآه سيدنا علي رضي الله عنه عرف أنه غريب، هذا ليس برجل يعني من أهل البلاد، ليس من مكة، عرف أنه غريب عنها. فقام سيدنا علي وقال له: هلم إلينا أيها الرجل، بمعنى تعال إلينا نستضيفك اليوم في بيتنا. فمضى معه وبات ليلته عنده، حمل قربته وزاده وعاد إلى المسجد دون أن يسأل أحدهما، لا سيدنا أبو ذر سأل علي بن أبي طالب ولا علي بن أبي طالب سأل سيدنا أبا ذر عن سبب وجوده أو قدومه أو عن أي استفسار آخر. فعاد إلى المسجد دون أن يتعرف إلى النبي عليه الصلاة والسلام حتى الآن. فلما أمسى جاء الليل مرة ثانية، أخذ أيضا مضجعه من المسجد، فمر سيدنا علي رضي الله عنه وأرضاه مرة ثانية فرآه،
فقال له أن للرجل أن يعرف منزله، ثم اصطحبه مرة ثانية هلم إلينا. ما جاوبه، ودون أن يكون هناك كثير كلام، الضيافة أهم، تفضل عندنا. فاصطحبه معه أيضا وبات عنده ليلته الثانية، ولم يسأل أحد منهما صاحبه عن شيء. فلما كانت الليلة الثالثة قال علي رضي الله عنه وأرضاه لسيدنا أبي ذر: ألا تحدثني عما أقدمك إلى مكة؟ ما سبب قدومك إلى هنا؟ ألا تريد أن تخبرني؟ فأبو ذر رضي الله عنه وأرضاه اطمأن، لكنه ما زال على شيء من الخوف، فقال له: إن أعطيتني ميثاقا أن ترشدني إلى ما أطلب فعلت وأخبرتك. فقام سيدنا علي وأعطاه الميثاق على أن لا يخبر أحدا ويبلغه ما يريد. فقال سيدنا أبو ذر له: لقد قصدت مكة من أماكن بعيدة، أبتغي لقاء النبي الجديد وسماع شيء من كلامه ومما يقول. فانفجرت أسارير سيدنا علي بن أبي طالب لهذا الخبر، وفرح فرحا شديدا، ثم قال: والله إنه لرسول الله، والله إنه وإنه وإنه، وجعل يحدثه عن النبي صلى الله عليه وسلم. ثم قال: فإذا أصبحنا، أي غدا في الصباح، اتبعني حيثما سرت، فإن رأيت شيئا أخافه عليك وقفت كأني أريق الماء، يعني كأني أصب الماء على الأرض، فأنت اعلم أن هناك خطر، ابتعد عني. وإذا مضيت، إذا رأيتني أمشي فالحق بي، فاتبعني حتى تدخل مدخلي، يعني حيثما أدخل أدخل معي. سيدنا أبو ذر قال: نعم. وبات تلك الليلة، لكنه لم يقر له مضجع ليلته تلك شوقا إلى رؤية النبي صلى الله عليه وسلم، ولافة إلى استماع شيء من هذا الكلام الذي أوحي له من السماء. مضت تلك الليلة وصار الصباح، فمضى سيدنا علي بضيفه إلى بيت الرسول صلى الله عليه وسلم، ومضى أبو ذر وراءه على إثره يقفوه ولا يلوي على شيء، يعني متجها معه ولا يحيد عنه أبدا ولا يلتفت، حتى دخلا على النبي صلى الله عليه وسلم. فقال سيدنا أبو ذر رضي الله عنه وأرضاه: السلام عليك يا رسول الله. فرد النبي عليه الصلاة والسلام فقال له: وعليك سلام الله ورحمته وبركاته. يقول العلماء المؤرخون: كان أبو ذر رضي الله عنه وأرضاه أول من حيى رسول الله صلى الله عليه وسلم بتحية الإسلام، ثم شاعت وعمت بعد ذلك، فهو أول رضي الله عنه وأرضاه أول من حيى النبي عليه الصلاة والسلام بهذه التحية: السلام عليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. أقبل الرسول صلوات ربي وسلامه عليه على سيدنا أبي ذر، وبدأ يدعوه إلى الإسلام ويقرأ عليه القرآن. فما لبث سيدنا أبو ذر صاحب القلب الصافي والروح النقية، ما لبث أن أعلن كلمة الحق ودخل في دين الإسلام، وشهد أن لا إله إلا الله وأن سيدنا محمد رسول الله. فكان رابع 3 أسلموا أو خامس 4 أسلموا على اختلاف الروايات، لكن باتفاق أنه من أوائل الذين دخلوا في دين الإسلام. لكن دعونا نستمع إلى كلام سيدنا أبي ذر وهو يحدث عن نفسه في بقية قصة إسلامه. قبلها لابد أن نسمع الصلاة على الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. يقول سيدنا أبو ذر رضي الله عنه: أقمت بعد ذلك مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في مكة، فعلمني الإسلام وأقرأني شيئا من القرآن، ثم قال لي: لا تخبر بإسلامك أحدا في مكة، فإني أخاف عليك أن يقتلوك. يقول سيدنا أبو ذر: فقلت: والذي نفسي بيده لا أبرح مكة حتى آتي المسجد فأصرخ بدعوة الحق بين ظهراني قريش. يعني أبدا يا رسول الله، أريد أن أذهب، لا أريد أن أخرج من مكة إلا وقد أعلنت إسلامي أمام ملأ قريش نكاية بهم. فسكت النبي عليه الصلاة والسلام. يقول سيدنا أبو ذر: فجئت المسجد
وقريش جلوس يتحدثون، فتوسطتهم وناديت بأعلى صوتي: يا معشر قريش، يا معشر قريش، إني أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. يقول سيدنا أبو ذر: فما كادت كلماتي تلامس آذان القوم حتى ذعروا جميعا وهبوا من مجالسهم وقالوا: عليكم بهذا الصابئ. وقاموا إلي وجعلوا يضربونني ويضربونني لأموت. فأدركني العباس بن عبد المطلب عم النبي صلى الله عليه وسلم، وأكب علي ليحميني منهم، ثم أقبل عليهم وقال: سيدنا العباس جعل يدافع عن سيدنا أبي ذر وقال لهم: ويلكم، أتقتلون رجلا من غفار وممر قوافلكم عليهم؟ كيف تقتلون هذا الرجل وهو من غفار وقوافلكم كلها تمر من غفار، ولن تترككم غفار إذا قتلتموه؟ يقول سيدنا أبو ذر: فأقلعوا عني، ولما أفقت، الآن أغمي عليه من شدة التعب، يقول: فلما أفقت جئت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، فلما رأى ما بي حالته كيف، الآلام والرضوض والجروح والتورمات التي في وجهه، فلما رأى ما بي صلى الله عليه وسلم قال: ألم أنهك عن إعلان إسلامك؟ فقلت: يا رسول الله، كانت حاجة في نفسي فقضيتها. بمعنى أني رأيت يا رسول الله في نفسي حاجة أن أضحي، أن أفعل شيئا للإسلام، أضحي بشيء أعلن كلمة حق بين هؤلاء القوم الفاسقين. يقول: فقال: الحق بقومك وخبرهم بما رأيت وما سمعت، وادعوهم إلى الله لعل الله ينفعهم بك ويؤجرك عليهم، فإذا بلغك أني ظهرت فتعال. قال سيدنا أبو ذر: فانطلقت حتى أتيت منازل قومي، فلقيني أخي أنيس، أخوه أنيس الذي كان في البداية قد أخذ له الخبر عن النبي عليه الصلاة والسلام. قال: ما صنعت؟ قلت: صنعت أني أسلمت وصدقت، أي آمنت بهذا النبي الذي كنت أرسلتك لتأتيني بخبره، نعم، وصدقته. يقول: فما لبث أن شرح الله صدره، صدر أخيه أنيس، وقال، أي أخوه قال: ما لي رغبة عن دينك، فإني قد أسلمت وصدقت أيضا، لن أحيد عما أنت فعلت، سأكون معك، إني آمنت وصدقت. يقول: ثم أتينا أمنا، هو وأخوه ذهبنا إلى أمنا فدعوناها إلى الإسلام، فقالت: ما لي رغبة، لا أحيد عن دينكما، أسلمت. يقول العلماء: ومنذ ذلك اليوم انطلقت هذه الأسرة المؤمنة تدعو إلى الله سبحانه وتعالى في غفار، لا تكل ولا تمل عن ذلك حتى أسلم من غفار خلق كثير وأقيمت الصلاة فيهم. أسرة بدأت بشخص، أسلمت أكثر غفار على يد سيدنا أبي ذر رضي الله عنه وأرضاه، ثم أخوه، ثم أمه، ثم أسرته نشرت الإسلام. هذه سنة الله سبحانه وتعالى في كونه. الصلاح يأتي من نفسك، صلاح المجتمع وصلاح الأمة يكون من أنفسنا. متى بدأت بإصلاح نفسي ثم حولت هذا الإصلاح إلى أقرب الناس إلي من أهلي، كانت أسرتنا أسرة صالحة، ثم هذه الأسرة الصالحة انطلقت تدعو إلى الله سبحانه وتعالى وتحض الناس على الصلاح، صلحت أمتنا كلها، صلح مجتمعنا كله. هذا مثال على صدق ما يقول العلماء. ولذلك ونحن في مركز الدعوة الإسلامية تحت إشراف شيخنا الشيخ محمد إلياس العطار القادر حفظه الله تعالى الذي أسس هذا المركز، كان شعارنا دائما فيه منذ البداية وحتى الآن: علي محاولة إصلاح نفسي وجميع أناس العالم إن شاء الله عز وجل. هذه القاعدة التي ننطلق في عملنا فيها. انطلقت برجل الشيخ محمد إلياس حفظه الله، ثم هذا الرجل العظيم جمع حوله من أقربائه، ثم اجتهد بين الناس
حتى انتشرت في دول العالم، أكثر من 150 دولة في العالم. هذا يبدأ بإخلاص رجل في صدق طلب الحق والالتزام به، ثم دعوة الناس إليه. نسأل الله تعالى لنا وإياكم طريق السداد هذا. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. منذ ذلك اليوم وبدأت الأسرة تنشر الإسلام، فأسلم من غفار خلق كثير، وقال فريق منهم: نبقى على ديننا حتى إذا قدم الرسول صلى الله عليه وسلم المدينة أسلمنا. منهم أكثرهم أسلم، والذي لم يسلم قال ننتظر حتى يدخل النبي عليه الصلاة والسلام المدينة. فلما قدم الرسول صلى الله عليه وسلم المدينة أسلموا، فقال عليه الصلاة والسلام: غفار غفر الله لها وأسلموا سالمها الله. دعا لهم الله جل في علاه أن يغفر لقبيلة غفار. أقام سيدنا أبو ذر رضي الله عنه وأرضاه في باديته مع قومه حتى مضت غزوة بدر وأحد والخندق، ثم قدم على المدينة. فلما قدم على المدينة انقطع إلى النبي عليه الصلاة والسلام، يعني لم يعد يريد أن يعود، وأراد أن ينقطع عن العالم ويبقى فقط مع الحبيب صلى الله عليه وسلم، واستأذنه أن يكون على خدمته، فأذن له الحبيب صلى الله عليه وسلم، فنعم بصحبته وسعد بخدمته. وظل رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد ذاك يؤثره ويكرمه، فما لقيه مرة إلا صفحه وهش في وجهه وبش، يعني من أجمل ما يكون لقاء الحبيب عليه الصلاة والسلام لأصحابه، وخص من بين أصحابه سيدنا أبا ذر رضي الله عنه وأرضاه. ولما لحق الرسول صلى الله عليه وسلم بالرفيق الأعلى لم يطلق أبو ذر رضي الله عنه وأرضاه صبرا على الإقامة في المدينة المنورة. بعد ذهاب الحبيب صلى الله عليه وسلم وانتقاله إلى الرفيق الأعلى لم يطب لنفس سيدنا أبي ذر رضي الله عنه وأرضاه أن يمكث في المدينة بعد ذهاب نورها وبعد ذهاب سيد الوجود سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، ورحل من هناك، فترك المدينة ورحل إلى بادية الشام، وأقام فيها مدة خلافة سيدنا الصديق وخلافة سيدنا الفاروق رضي الله عنهما، لكنه نزل بعد ذلك في دمشق في خلافة أو في زمن خلافة سيدنا عثمان بن عفان رضي الله عنه وارضاه. فلما نزل دمشق وكان هو قلنا في البادية، وكان معتكفا يعني منقطعا عن ملذات الدنيا وشهواتها، زاهدا حقيقة، لم يكن يعني كان أشد الصحابة رضي الله عنه وارضاه زهدا وبيعا للدنيا، زهد فيها حقا، اشترى الآخرة وباع الدنيا. فكان في ذلك الوقت نزل إلى دمشق فتفاجأ، وكانت له صدمة إذ رأى الناس وانشغالهم وانغماسهم في الترف وما رأى فيهم من ركونهم إلى الدنيا وما فيها من ملذات وشهوات، فاستنكر ذلك وجعل يعظ الناس بشدة على الزهد في الدنيا وكذا، لكنه كان لحرقة قلبه كان فيه شيء من الشدة في وعظه. فما لبث أن ضاق الناس أو ضاق برغبة الناس في الدنيا، وضاق الناس بشدته عليهم وتنديده بهم. فحين ذاك أمره سيدنا عثمان رضي الله عنه وأرضاه بالانتقال إلى الربذة، قرية بعيدة قليلا أو قريبة من المدينة المنورة، فرحل إليها وأقام فيها بعيدا عن الناس، زاهدا فيما أيديهم، معرضا عن الدنيا، مقبلا على الآخرة، مستمسكا بما كان عليه الحبيب عليه الصلاة والسلام من إيثار الباقية على الفانية التي هي الدنيا. دخل رجل ذات مرة على بيته، فجعل يقلب الطرف في بيته، فلم يجد عنده متاعا، فقال: يا أبا ذر، أين متاعكم؟ الدار خالية، يعني أين المتاع؟ ليس فيها فراش، ليس فيها صوفيات كما في زماننا، ليس فيها من مظاهر التكنولوجيا كما نضع في بيوتنا، في هذا بيت خاوية، اللهم قربة ماء وقد يكون يعني بساط ينام عليه وغير ذاك.
فماذا أجابه سيدنا أبو ذر رضي الله عنه وارضاه؟ قال: لنا بيت هناك نرسل إليه صالح متاعنا، أحسن المتاع نرسله إليه إلى هناك ليس إلى هنا. فالرجل فهم مراده فقال له: ولكن يعني لابد من متاع في هذه الدار، يعني أي الدنيا، يعني لابد لك من في هذه الدار من أن يكون لك متاع أيضا تعيش فيه. فأجابه سيدنا أبو ذر رضي الله عنه وارضاه: ولكن صاحب المنزل لا يتركنا فيه، يعني لن نبقى في هذا المنزل، الله إننا راحلون مسافرون نرحل إلى دارنا تلك. هذه كانت قصة سيدنا أبي ذر الغفاري رضي الله عنه وارضاه. بعث إليه أمير الشام ب300 دينار، قال له: استعن بها على قضاء حاجتك. فانظر إلى زهده رضي الله عنه وارضاه حينما أجابه فقال في رسالة بعد أن رد المال إلى الأمير، قال: أما وجد أمير الشام عبدا لله أهون عليه مني؟ بمعنى أما وجدت يا أمير المؤمنين رجلا أذل مني؟ أعطي من هو ذليل محتاج، أما أنا فليس لي حاجة. رضي الله عنه وأرضاه. في السنة 32 انتقل إلى رفيق الأعلى سيدنا أبو ذر الغفاري رضي الله عنه وأرضاه، وفارق هذه الدنيا التي كان قد باعها ليلقى الأحبة محمدا وصحبه صلى الله عليه وسلم، كما كان يقول سيدنا بلال رضي الله عنه وأرضاه. فصدق رسول الله صلى الله عليه وسلم حينما أخبر عن هذا الصحابي الجليل أبي ذر الغفاري حينما قال: ما أقلت الغبراء، وقلنا إن الغبراء يقصد بها الأرض، ولا أظلت الخضراء، والخضراء يقصد بها السماء. ما أقلت الغبراء ولا أظلت الخضراء من رجل أصدق من أبي ذر رضي الله عنه وأرضاه. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. أحبتي في الله، كانت هذه نهاية قصتنا مع سيدنا أبي ذر الغفاري رضي الله عنه وأرضاه. لعل الله سبحانه وتعالى أن يشرح صدورنا بأن نتشبه بهم في مسألة حرقة الدين، أن يكون في قلبنا حرقة لديننا، أن ندعو الناس إلى دين الله، أن نصلح أنفسنا ونحاول أن نصلح الناس، أن يكون همنا الآخرة ليس الدنيا، أن نزهد بما في الدنيا. نعم، أن تكون الدنيا في أيدينا لا حرج، لكن لا تكون في قلوبنا. أن نستعين بما في أيدينا من متاع الدنيا لخدمة دين الله سبحانه وتعالى. نسأل الله جل في علاه أن يكرمنا وإياكم بذلك. اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم: أصحابي كالنجوم بأيهم اقتديتم اهتديتم. سنة